الله وبركاته. معكم هادي اكس دي من قناة ماينكرافت جيمز. احنا جايب لكم سلسلة جديدة، سلسلة الحياة ماينكرافتية الجديدة. الحين نقدر نلعب بالطريقة العجيبة، وطبعا معاي حمد 74 حمد 74، وعشان نبدأ السلسلة ويا بعض ونلعب. فالحين أول شي يلا نجمع. طبعا هاي قناتي جديد سويت. يلا نجمع خشب. اوه ورانا خروف. نحتاج، لازم نسوي سرير. شو التكسير بطيء والله، معلق. لازم نسوي لي axe. طبعا راح نحتاج. طبعا هاي سلسلة ماينكرافت هي راح نسوي فيها حلقات، نسوي اشياء حلوة وكذي. اول شي نحن نحتاج axe لان بكسر الحين اشجار ونسوي لنا زيادة. والحين سوى لنا axe. الحين راح نكسر الاشجار بطريقة اسرع. الحين نكسر الحين. عندك اكل؟ على صوتك. عندك food؟ لا. ولا ما يوعي، بس ناقص واحد. طبعا الحين خل اسوي stick، نسوي فيه اشياء الحلوة. اسوي شي سيف. دقيقة بس باخذ. اوف بعد كم خرفان والله لقينا. اثنين باخذ stick. الحين سوينا pickaxe، بقى اخر شي هو الفأس. يلا سويناه وجهزنا اشيائنا. الحين خلينا نكسر crafting table ناخذها نحتاجها. الحين نجمع صوف عشان نسوي سرير ونقدر ننام بأي وقت. خلاص موت. خلاص ما صوف. okay الحين خل نذبحهم كلهم عشان نقدر نسوي. سويت. طبعا خلينا نحط normal. ليش اسمع صوت skeleton؟ yes سويت. الحين نذبحهم، صار عندنا. ايوه الحين صار عندنا العدد الكافي. امسك سويت. وش لحظة، فالحين صار عندنا العدد الكافي. لا سوي اثنين. انا سويت. سويت اثنين. انا سويت. انا بسريرين. انا بسريرين. احلف عندك سريرين. عاد كل واحد عنده سريرين احسن. ويبغى الحين يبي لنا نختار مكان نسوي نحط فيه بيتنا. مني بعد نحط مساحة. خشب عشان نسوي البيت. احنا نبي خشب الابيض. عطني نسوي لك. ما بكسر لي اشجار عشان اسوي فيه بيتنا. واسوي بيت كبير ونعيش فيه. اكتب spawn point على هذا المكان. انا سويت على البيت. حط spawn point. حط لي معاك. مو بس انت. روح مكاننا. تعال. وانت حاطه مني. تعال spawn. مو الحين لما نبني البيت. زين. ولا يبي لنا اكل. عندي اخذ من crate ات 3 stick. ممنوع الغش، حمسحها. انت ما تدري هالسلسلة بدون غش حتى شيء واحد. شيل شيل، لازم احنا نجمع بروحنا، واللي لازم نلقى بقرة. نحتاج بقرة او تفاح من الشجرة. انا بكسر الشجر، ما في غير هذا الحل. شوف شايفين كلها خرفان. دياي دياي اطبخها. لا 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 لا، عاد هذه بلا تن موتي. الله، صار عندنا اكل. عاد باكله مو مطبوخة، ما لي خلق، ما خلق اسوي. ايش فيك انت؟ ولا غش، والله متعود على الغش انت. لا، لقيت وايد دياي اخيرا. الحين صار عندنا اكل مع بيضة وكل شيء. الحين حان وقت موت الدجاجة، ماتت. اخيرا الحين نقدر ناكل. عاد الحين نبي نطبخها. okay، يبي لي stone، خلينا مع stone. نحتاج 8 عشان نطبخه. بعد ما لقيت بقر، لقيت بقر اخيرا. والله يا الحظ، يا الحظ. لا والله. لا taiga، يعني ثلج. ما ادري ليش سمينا ثلج، بس هذا مو ثلج. حان وقت الاكل. قصروا شوي شوي. هلا فيك، موت. ابي اكل، ابي طعام. 64 خشب ابيض. 64. انا عندي يعني بعض الاعداد منها. موتي. ابي اكل. كان الحين جايلك معاك، جايلك. طبعا يا جماعة ال TP يصير مني، احنا نخليه، لان ال TP بنروح حق بعض، يعني ما يعتبر غش. فما يعتبر غش، بس عشان ندور على بعض نتعب على بعض فكذا. اوه حديد. اوه والله شيء حلو. سوي تصميم حق بيت. شكو ايش دخلت iron بالتصميم؟ iron block. okay ناخذ هذه الاشياء. صار عندنا stone، نحتاج بعد 2 او نحتاج يلا بعد 3. ناخذ لنا 3 عشان نسوي لنا pickaxe منه وفرن عشان نطبخ هذه الاشياء. انا ببدي البيت. يلا ابدأ. okay تعال. okay الحين حان وقت نسوي فرن عشان نطبخ لنا الاكل. okay الحين جهز اشيائي. صار عندي stone هذا، والحين نقدر نكسر ال iron. طيب عاد ما يطلع لي وحوش الحين. الحين خلينا نجمع لنا بعض stones بسرعة. احلف تبي اكل؟ كان الحين جايلك مع اكل مع فحم، نطبخ اشياء. تجمع لك stone زيادة. ما اقدر اقول بس. اهم شيء الفحم عشان نطبخ طبعا. عندنا اشياء. wow والله حظي لاقي وايد. okay خلنا ناخذ مني. وخذينا وايد فحم. الحين خلنا ناخذ زيادة stones. وزين عندنا الحين iron، نقدر نكسر الماس شي. كم عندي؟ ولا حبتين، لازم حبة بعد حبة عشان نسوي منه pickaxe. نقدر نكسر الماس اذا لقينا. ايش راح يكون عشان يعني كان جاي لك TP. طبعا قايل لكم عادي. okay جيت لك. خذيت. okay انا بطبخهم عشان يكون شيء سهل. احتاج 3 stick. بسوي الفرن ثاني انا. احتاج 3 stick. عدي صوتك على الاقل. ليش حط button؟ اكسره اكسره. okay الحين خلينا نحط الفرن. لا مو okay. الحين اول شي خلينا نطبخ الدياي، بعدين نطبخ اللحم عشان اسوي ستيك. okay الحين عدلنا اغراضنا. الحين هال wooden pickaxe اخذه انت. اخذ اخذه. من صدقك تسمي هذا بيت؟ يلا. هاك اخذ. امسك الخشب نص. لا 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 لا، لا تعطيني. 24 24. ليش اعطيتني؟ زين اخذ هال pickaxe. عندي تو. عادي عادي، تستفيد من اخذه. اسوي لك. المهم اخذه اخذه. اوه جاي. عادل وحوش. لا تتكلم سعودي، احنا كويتيين. يلا يلا، حط سريرك، حط سريرك. يلا نام. احنا وقت النوم. شلون بنوم في وحوش؟ فكر. نمت والله زين. من صدقك انت ما نمت. Okay صباح الخير. تكلم. يلا خلينا. والله المفروض ماينكرافت يسوون الطبخ كله ينطبخ. Okay اعتقد يكفي حلقة. Like subscribe. يلا مع السلامة.